سلام البنات، كيما على بالكم هذه المرة رحت للجزائر على جال الطهارة تاع وليدي دار عام. قلت منها نحتفل ب l'anniversaire تاعو كي دار عام، ومنها ندير الطهارة تاعو. Pour la décoration تاع الحنة كومونديت كلش من عند ياسمين Luxury اللي جاية في شلف. Et pour la couleur خيرت هذا le bleu، هذا le bleu بزاف بزاف شباب، وعلى بالي ماشي داير بزاف، الناس كامل تحب دير هذاك le bleu roi ولا ال vert، وانا حبيت نبدل ونخرج من هذوك التقاليد تاع هذيك les couleurs. وخيرت هذا le bleu pastel وجا بزاف شباب، وحبيت الحنة تاعو تكون تقليدية جزائرية 100%، واللي طبعتها هذوك الماعن تاع النحاس اللي يعطي اللمسة الجزائرية الحرة. اللبسه تاع الحنة كومونديتها له من Alger من عند اوزيم Création، خدمتها لي كيما كنت حبتها و la couleur اللي حبيتها، والحنه جازت بزاف شابه. طبعتها الاغاني الجزائرية spécial تاع الحنة، et bien sûr العتقات كامل درنا لهم شوية. بعدها قعدنا نبروفيتو مع بعض من هذيك القعدة الشابة، غنينا ضحكنا وشطحنا وجاز بزاف شابه، والله يدوم افراحكم.